وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. يسمعها كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. فبشره بعذاب أليم. فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه خلق الله خلق नहीं है खल्क़ है ठीक फिर से पढ़ें هذا هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه من دونه بل الظالمون في ضلال مبين بل الظالمون في ضلال مبين ضلال مبين ضلال مبين बहुत मोटा है लेकिन लाम को मोटा करेंगे सिर्फ अल्लाह का लाम मोटा होता है वो भी कब जब उससे पहले ज़बर या पेश हो फिर से पढ़ें بل الظالمون في ضلال مبين ضلال ضلال مبين ضلال مبين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته